عليكم البنات، مرحبا بكم على القناه ديالي، قناه الاستفاده والاستفاده. سمحوا لي شحال هادي ما حطيت حتى شي وصفه، ما حطيت حتى شي فيديو، لانني قررت باش نسحب يعني من اليوتيوب وصافي ونترك القناه ديالي. ولكن كاين بعض الاخوات اللي صيفطوا لي يعني وقال لي لا عبقى ويستمري وشجعوني وصافي وقلت نرجع عاوتاني. المهم ما علينا، اليوم ان شاء الله غنديروا واحد الكريسات، الا بغينا نقولوا واحد الكروس، يعني ما كاين ما اسهل منهم وما كاين ما ارخص منهم، وما غادي نحتاجوا نخرجوا نجيبوا لهم حتى شي حاجه في الزنقه. والاهم كيف كنقول لكم يعني راه كيجيو خفاف بواحد الطريقه رائعه جدا، وهما غير مكلفين بلا بيض لا زبده لا حتى شي حاجه. غنشوف المكونات ان شاء الله مع بعضياتنا. غنديرو هنا عندي 4.5 ديال الفورص، هنايا عندي 3 معالق ديال السنيده كبار، 3 معالق. انا اصلا حيت عبرتهم هنايا عندي 3 معالق ديال الزيت كبار، اصلا حتى هما راه عبرتهم. ثلاثة معالق. عندي هنايا 2 معالق كبار ديال الخميره المعجونه. الا عندكم الخميره كبيبات ديروها ماشي مشكل، ديروا معلقه ونص كبيره. غنديروا واحد شويه ملحه، صافي البنات، وغادي نعجنوا عادي بالماء دافي، ما تزعموش الماء في الاول باش ما تجراش لكم العجينه البنات. انا هنا شومي داس نص كاس ديال العنبه ديال الماء دافي حتى غادي نجمع هاد العجينه، وغادي نشوف شحال كفاني ديال الماء وغادي نقول لكم بالضبط. هانتوما البنات انا بعد ما جمعتها، هانتوما كيفاش كتجي في الشكل ديالها، شفتوها كتجي يعني ما قاصحاش ما رطباش، كتجي هي هذه. انا غادي نخلي القياس اللي درت فيها ديال الماء، دات ليا كاس ديال العنبه ديال الماء دافي وزدت عليه معلقه وحده كبيره. يعني ما الا راه كاين كيف ما كنقول لكم كاين واحد النوعيه ديال البقاق، كاين اللي كيشرب كاين اللي ما كيشربش، يقدر غير داك الكاس ديال الماء بوحدو يكفيكم، يقدر كاس وجوج معالق ولا 3 على حسب النوعيه ديال البقاق. انا كيف ما قلت لكم هزت معايا كاس ديال الماء ومعلقه وحده كبيره. انا غادي نخليها دابا هنا واحد 10 دقائق ترتاح، وغنشكلها قريصات ونتلاقى من بعد معكم ان شاء الله. هانتوما البنات انا خرجوا ليا 11 قريصه، يعني ديك 4.5 ديال الفرص غتعطينا 11 قريصه بحال هكا. خليتهم مرتاحوا شويه، صافي غادي نقرصوهم واحد شويه بحال هكا ونحطوهم في اللاطه. يعني تقرصوهم يعني ما تحتاجوا لا زيت لا دقيق لا حتى شي حاجه باش تقرصوهم، تحطوهم تبرقوا مع بحال هكا شي شويه صافي، وتحطوهم في اللاطه ديالكم يخمروا. صافي انا غادي نستمر بحال هكا كلهم، غادي نقرصهم نحطهم في اللاطه حتى يخمروا. هذيك الساعه غندهنهم باصفر البيض على حسب واش ديروه مع نيسكافي ولا ديروه مع الخل ولا اللي بغيتو نتومايا ولا الفاني ولا اللي بغيتو نتومايا، وصافي وغنطيبهم هذيك الساعه. المهم ملي غادي يخمروا غادي نوريكم ملي غادي يخمروا واحد الطريقه اللي غادي ندير لهم كيفاش غادي نعمروه. يلا هانتوما البنات بعد ما خمروا لينا الكريسات ديالنا، حنا غندهنوهم بشويه البيض. انا درت شويه البيض والخل، نتوما بغيتو ديروا شويه البيض وقهوه سريعه الذوبان ولا كيف ما بغيتو نتوما، البيض والفاني ولا
المهم باش تحيد لينا هذيك الزفاره ديال البيض. يعني هاد الكريسات ما فيهم شي عذاب ولا شي حاجه، راكم شفتوهم ساهلين والمكونات ساهلين، ما كاينش شي سماره ولا شي قضيه ولا سير خرج من الزنقه جيب هادي ولا، كلشي عندنا موجود في الدار. المهم انا غادي نستمر بحال هكا، غندهنهم بحال هكا وغادا نحفرهم من الوسط، ندير فيهم واحد الحفيره باش نبدلو هذاك الشكل ديالنا اللي تعودنا عليه ديما ديال الكريسات. نديرو فيه حفيره من الوسط، نعمروهم بالكوفيسير. ندهنوهم كلهم هذا باش نبداو نديرو فيهم هذوك الحفيرات. انا راه واقفه كندير الغدا، راكم سمعتوا الصفارات ديال الكوكوت، وفي نفس الوقت انا صوبتهم باش ملي نكمل يعني الغدا نكملهم حتى همايا صافي، ونبقاو باش نديرو الكوتي ان شاء الله، بلا ما نبدا نفكر عاوتاني شنو خصني ندخل عاود الكوزينه ونوجد ولا. المهم انا غادي نشد هاد الكاس، هاد القاع ديالو صغير شويه، ونديرو به حفيره بحال هكا وسط نديرو في الدقيق وسط البريوش ديالكم. ما عندكمش هاد الكاس اللي مقعر بحال هكا، يعني الفم ديالو بحال هكا صغير، ديروه بحال هكا بصبعكم بحال هكا ماشي مشكل، حتى تعطيكم الشكل ديال الدائره، تعطيكم الشكل ديال الدائره هنايا وسط هاد سميتو هاد الكريسات ديالكم، وعاودوا قادوهم نتوما بايديكم ماشي مشكل. ما عندكمش الكاس بحال هكا القاع ديالو صغيور، شدوها قريعه صغيره كيف ما كانت، قريعه صغيره هكا ديال الماء ولا ديال المناضه ولا ديال، وطبعوا بها الكريسات ديالكم، ولا عيش صبعكم كيف قلت لكم ماشي مشكل، واخا عيب صبعكم بحال هكا وتثبتوها بحال هكا مزيان، حيت ملي كندخلوا من الفرن راهم كيتنفخوا عاود، باش هاد الحفيرات ما يتنفخوش لينا بزاف. انا هاد الحفيرات كي قلت لكم غادا نعمرهم بالكوفيسير ديال المشماش، غنديرهم كاع هاد الحفيرات ندير فيهم الكوفيسير ديال المشماش. نتوما يبغيو ديروا الشوكولاط حساو كان يطيبوا عمروهم هذيك الساعه بالشوكولاط، وديروا الخطوط ديال الشوكولاط من بعد، بغيتو ديروا الكوفيسير ديال الفريز نتوما واللي بغيتو. هذه فكره، نتوما كل وحده وتتبقى الذوق ديالها والاختيار ديالها كيف هي كتبغي كيف ولادها كيبغيو. المهم انا غادي نبقى غادي بحال هكا حتى غادي نكمل هادشي كلشي، غادي نطيبهم ان شاء الله، غنخرجهم من الفران وغادي نتلاقى معكم. هانتوما البنات الكريسات ديالنا بعد ما طيبناهم في الفران خرجتهم، يلاه خرجتهم يعني دابا باقيين سخانين، دهنتهم بشويه ديال الكونفيتور ودرت عليهم هاد الكوك،
نتوما على حسب. الا بغيتو تعمروا هاد الحفيراس بالشوكولاط، حتى وكان يطيب لكم هاد الكريسات عاد باش تعمروا هاد الحفيراس بالشوكولاط مذوب وديروا هنايا خطوط ديال الشوكولاط، اولا بغيتو ديروهم بالسكر كلاصي حتى هو تيجيو مزيانين، ولا بغيتو تخليهم هكذا عاجين بحال هكذا تخليهم عاجين كيف ما هما راه هما كيجيو مزيان. والاهم ما نقولش لكم البنات، هانتوما شوفوا كيفاش كيجيو محمرين، شوفوا كيفاش كيجيو محمرين من التحت ومن الفوق، وتيجيو خفيف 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 لواحد الدرجه راه ما تصدقوش ان هاد البريوش كيطلع بهذوك المكونات. انا ما عرفتش نقول لكم حتى نتوما تجربوا وتردوا عليا الخبر في الكومونتير. كلهم البنات كيجيو هانتوما كلهم تيجيو طياب واحد لون واحد، يعني من داك الشيء رفيع. هانتوما هادو اللي درت فيهم الكونفيتير هاهما هي من التحت كيفاش كيجيو، قلت لكم باقيين سخانين بزاف. هانتوما شفتوهم كيجيو من داك الشيء رفيع هما من التحت، كيجيو خفافين وزوينين ولذاذين يعني، وبمكونات اللي جد بساطين ما غتخسروا عليهم حتى شي حاجه، كلشي كاين في الدار. المهم نخليكم انا ان شاء الله حتى غتجربوا ان شاء الله هاد الكريسات وتردوا عليا الخبر باذن الله. يلا بصحتكم الله يعاونكم حتى الفيديو القادم ان شاء الله.